ديال اليوم هي حصة الجمعة 3 أبريل 2020 الساعة تقريبا 10:15. غادي نبداو حصة ديال الرياضيات واللي كتعلق بطبيعة الحال بالجزء المهم اللي عندكم في الهندسة الفضائية اللي هو ما يسمى الصيغة التحليلية للجداء السلمي في الفضاء. وهذه النتائج اللي غادي نشوفهم من بعد واللي غادي نتدربوا عليها لابد من يكون عندنا معلم متعامد وممنظم في الفضاء، انا سميته OIGK. الجداء السلمي كنا شفنا، غادي نحاول ندير شي تذكير قبل ما نكمل الفقرات ديال الدرس. التذكير هي اللي كانت عندكم متجهه U عندها الحركيات A B C، وعندكم واحد المتجهه V عندها الاحداثيات الفا وبيتا وجاما، في الاساس EIGK. الجداء السلمي ديال هذه المتجهتين قلنا الجداء السلمي U سلمي في كيعطينا عدد، وهذا العدد كيفاش كنحسبوه باستعمال التحليليه وما يسمى باستعمال الاحداثيات. هي كنديروا جداء الافصولين ديال المتجهتين، اذا الافصولين عندكم هنا هي A الفا زائد جداء الارتوبين B بيتا زائد جداء الانسوبين سي جاما. وفاش كتحسبوا هذا العدد كتكونوا حصلتوا على القيمه ديال الجداء السلمي U سلمي في. ثم من بعد كتطبيق على هادشي كنا شفنا المنظم ديال المتجهه. شنو هو المنظم ديال المتجهه؟ كنا شفنا ما يسمى بالمربع السلمي. شنو هي المربع السلمي ديال هذه المتجهه؟ المربع السلمي هي U سلمي U. وباش نحسبوا هذا المربع السلمي كناخذوا الجداء السلمي، يعني كناخذوا الافصول ديال المتجهه E مضروب في الافصول ديال U، يعني A في A، وكنحصلوا على A وسيدنا زائد الارتوب ديال U مضروب في الارتوب ديال U اللي هو B، وكنحصلوا على B وسيدنا، ثم الانسوب ديال U مضروب في الانسوب ديال U هي C وسيدنا. وشكون هو المربع السلمي ولا هذا الجداء السلمي؟ هذا ما هو الا المنظم ديال U اللي كنرمزوا ليه بالكتابه هذه وسيدنا. إذا المنظم ديال U وسيدنا كيساوي هذا العدد الموجب اللي هو A وسيدنا زائد B وسيدنا زائد C وسيدنا. وإلا بغينا نلقاو المنظم ديال U كنحيدو هذا المربع ونديرو الجذر نتاع هذا المتجه ديال التعبير هذا A وسيدنا زائد B وسيدنا زائد C وسيدنا. وهذه نتيجه كنحسبوا بها ما يسمى بالطول ديال المتجهه ولا المنظم ديال U. دابا المتجهه الا كانت ممتله بنقطتين، بمعنى الا كان عندكم احداثيات ديال نقطه A XA YA ZA، دائما في الفضاء المنسوب الى المعلم المتعامد المنظم OIGK. وكانت النقطه B الاحداثيات ديالها هما X وهي XB YB ZB. بعد جوج النقط كنقدروا نصاوبوا واحد المتجهه اللي هي AB. دابا السؤال اللي مطروح اشنو هو الطول ديال هذه المتجهه AB؟ الطول ديال المتجهه AB هي اللي كتسمى المسافه AB في المعلم المتعامد والممنظم. كيفاش كنحسبوا على الطول ديال AB ولا المسافه AB؟ المسافه ولا الطول ديال شي متجهه كما بغات تكون هي الجذر ديال الافصول وسيدنا زائد الارتوب وسيدنا زائد الانسوب وسيدنا. اذا غادي يكون الجذر ديال افصول هذه المتجهه وسيدنا زائد الارتوب ديال المتجهه AB وسيدنا زائد الانسوب ديال المتجهه AB وسيدنا. شنو هو الاحداثيات ديال AB؟ كتعرفوا تحسبوا هادشي سابقا. غادي يكون عندكم هي افصول ديال B ناقص افصول الاصل A، ثم ارتوب الطرف B ناقص ارتوب الاصل A، ثم الانسوب ديال الطرف B ناقص الانسوب ديال الاصل A. وبالتالي كنحصلوا على الافصول اذا كنضربوا عليها XB ناقص XA وسيدنا YB ناقص YA وسيدنا ثم ZB ناقص ZA الكل سيدنا. هادشي شفنا في الحصه الماضيه. المسافه الطول ديال المتجهه ثم المسافه ما بين نقطتين. من بعد هاد التمارين هادو كنا شفنا ايضا
وقتاش يكونوا المتجهتين متعامدتين. باش تكون واحد المتجهة إي متعامدة مع المتجهة في، قلنا شفنا بأن خص الجداء السلمي يساوي زيرو. الجداء السلمي تاع سلمي في خاص الجداء السلمي يساوي زيرو، بمعنى وكنمشيو للصيغة التحليلية ديال الجداء السلمي، يعني هذا الجداء هذا خصو يساوي صفر، بمعنى أ في ألفا زائد ب في بيتا زائد سي في جاما، خاص هذا العدد ولا هذا التعبير هذا يساوي زيرو، وإذا كان هذا التعبير كيساوي زيرو فهاد المتجهتين فهما متعامدتين. الآن غادي تحاولوا تاخذوا هاد التمارين هادو وتخدموهم شي شويه في الحصه المقبله، ولا من بعد غادي نحاولوا نكملوا الحصه ديال التمارين، وغادي نصحوا هاد التمارين اللي كتبت هنا على السبوره، غادي تحاولوا تاخذوهم عندكم ومن بعد تفكروا فيهم ونتلاقاو بعد قليل. السلام عليكم، نحاولوا نكملوا الحصه ديال هاد التمارين هادو. فوزافي سي عندكم ثلاثه ديال النقاط ا بي سي، كل وحده عندها الاحداثيات من طبيعه الحال في معلم متعامد ومنظار. اذا المطلوب هو الجداء السلمي ديال المتجهات، وقبل ما نحسبوا الجداء السلمي لابد من نحددوا الاحداثيات ديال كل متجهه على حده. هذه المتجهات اللي عندنا في السؤال الاول، اذا نحسبوا الجداء السلمي ديال ا بي سلمي اصلي. باش نحسبوا الجداء السلمي لابد من تحديد الاحداثيات كما قلت ديال ا بي ثم ديال الاحداثيات ديال اسي. لدينا الاحداثيات ديال ا غادي نحاول نكتبهم بطريقه عموديه، هي افصول جوج والانتوب واحد ثم الانتوب ثلاثه. ثم بالنسبه للاحداثيات ديال بي تاهما غادي نكتبهم عموديا. الاحداثيات ديال بي هي ناقص واحد ثم جوج صفر، واخيرا الاحداثيات ديال سي نكتبهم عموديا اللي هما واحد ناقص ثلاثه واخيرا واحد. السؤال اللي مطروح نحددوا الاحداثيات ديال المتجهه ا بي ثم الاحداثيات ديال المتجهه اسي. الاحداثيات ديال المتجهه ا بي حاولوا تستعملوا الاقواس ثم النقاط والفواصل باش تضبطوا هذه الامور هذه، باش تكتب الامور على الشكل الصحيح ديالها. الاحداثيات ديال ا بي غادي ناخذوا الافصول ديال بي ونقسموا منه الافصول ديال ا، هما راه متقابلين هنا. افصول بي ناقص افصول ا غادي يعطيكم ناقص 3، افصول بي ناقص افصول ا واحد، عفوا انتوب بي ناقص انتوب ا هي واحد، ثم اخيرا انتوب بي ناقص انتوب ا هي صفر ناقص 3 هي ناقص 3. ثم الاحداثيات ديال المتجهه السي، نحاولوا نستعملوا دائما الاقواس والنقاط والفواصل. ثم الاحداثيات ديال السي غادي نتكلفوا بهاد النقاط هادو بجوج، دونك غادي ناخذوا الافصول ديال سي ناقص افصول ا، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، ثم الارتوب ديال سي ناقص الارتوب ديال ا ناقص 3 ناقص واحد هي ناقص 4، ثم واحد ناقص بالنسبه للانسوب واحد ناقص 3 هي ناقص جوج. اذا شنو هو الجداء السلمي ديال ا بي سلمي اصلي؟ القانون الفاضل كيكون في الصيغه التحليليه، كناخذوا جداء الافاصيل زائد جداء الارتوبين زائد جداء الانسوبين. اذا تعطيكم هي ناقص 3 جداء ناقص 1 زائد 1 جداء ناقص 4 زائد ناقص 3 جداء ناقص 2. جداء عددين سالبين هو عدد موجب، ثم ناقص 4 ثم انا كذب نفس هذه ديال 6. وإلا حسبت تعطيكم 6 زائد 3 هي 9، 9 ناقص 4 هي 5. دونك القيمه ديال الجداء السلمي ولا العدد الموجب، العدد اللي كيساوي ا بي سلمي اسي هو العدد الموجب 5. الان غادي نمشيو لحساب الجداء السلمي اللي هو بي سي سلمي ب. هنا ندرسوا لكم مثلا هل المثلث قائم الزاويه في ا. الا كان المثلث قائم الزاويه فيها خص الجداء السلمي بصراحه خصو يعطينا زيرو، حيت ما عطاناش زيرو ديجا عندنا فكره بان المثلث او الزاويه ا بي اسي ليست قائمه. الان غادي نحاول نحسبوا الجداء السلمي بي سي سلمي سي ا ب
هنا باش تحسبوا هذا الجدار السلمي غتحاولوا تحددوا الإحداثيات ديال بي أ، راه ساهلين عندكم أ بي، إذا ساهل باش تلقاو بي أ بلا ما تعاودوا الحساب. ثم بالنسبة للبي سي تحاولوا تحسبوا أنوفو هذه الإحداثيات ديال بي سي خاصكم تحددوها. دونك غادي نخلي هذه. ألوغ شنو هو الإحداثيات ديال المتجهة بي أ؟ الإحداثيات ديال المتجهة بي أ يكفي تضربوها في ناقص واحد وغتحصلوا على الإحداثيات ديال المتجهة بي أ غيكون هي 3 ناقص 1 3. وكتبقى لكم الإحداثيات ديال المتجهة بي سي باش تحسبوا الجدار السلمي تاع بي سي سلمي بي أ. ألوغ بي سي غتاخذوا الإحداثيات ديال سي وتنقصوا منهم ديال بي. دونك فوزافي سي هنا غتعطيكم 2. ثم هنا 3 ناقص 3 ناقص 2 هي ناقص 5. ثم 1 ناقص 0 هي 1. وبالتالي بي أ سلمي بي سي ديروا الجدار السلمي ديال الأفاص. دونك الجدار السلمي غيكون جدار أفصولين 3 في 2 هي 6 ناقص 1 في ناقص 5 جدار عددين سالبين هو عدد موجب. ثم هنا أعطيكم العدد 3 وهذا الجدار السلمي هي 6 زائد 3 هي 9 9 و5 هي 14. ثم تمشيو مثلا الجدار السلمي اللي مطلوب اخر راه ساهل يكفي تعوضوا الاحداثيات عاوتاني بنفس الطريقه. الوغ ممكن نزيدو الحساب. الوغ شكون هما المنتجات اللي غتحسبوا الجدار السلمي؟ كاين سي ا سلمي سي بي. الوغ سي ا كنظن راه تحددات سابقا. ثم سي بي راه تحددات حتى هي هنا ولا بي سي كاينه. دونك سي بي ساهل باش تحدد. الوغ بالنسبة لإحداثيات سي أ ممكن تاخذوا الإحداثيات ديال أ سي اللي لقينا قبيله وتضربوا في ناقص 1. ممكن تعاودوا الحساب. الوغ سي أ غادي يكون هي 2 ناقص 1 هي 1. ثم الأرتوب ديال بي ديال أ ناقص الأرتوب ديال سي هي 1 ناقص 3 هي 1 زائد 3 هي 4. ثم 3 ناقص 1 هي 2. ثم بالنسبة للمتجهة سي بي راه عندنا سابقا ممكن تطلعوا عليها في الثمن ديالكم. راه عندكم الإحداثيات ديال سي بي. دونك فوزافي السي بي غتاخذوا الإحداثيات تلقاو ناقص 2 ثم هنا تلقاو 5 وهنا تلقاو ناقص 1. الوغ الجدار السلمي تاع سي أ سلمي سي بي جدار الأفصولين ثم زائد جدار الأرتوبين 4 25 زائد جدار الأنسوبين نعطيكم هنا 2 ناقص 1 هي ناقص 1. وكتحسبوا هذا الجدار السلمي كيعطيكم كنظن 17. دونك بالنسبة للتمرين الأول قريب يسالي. باقينا دابا غير نحسبوا المسافات. والمسافات باش تحسبوهم راه ساهلة كما شفنا قبيله. المنظور ديال المتجهة أ بي، إذا المتجهة أ بي أو المسافة أ بي ما هو إلا المنظور ديال المتجهة أ بي واش كيساوي الجذر ديال الأفصول ديال المتجهة أ بي. والأفصول ديال المتجهة أ بي كان يقول هو ناقص 3. غتكون المتجهة أ بي ناقص 63 ثم 61 الأرتوب زائد الأنسوب اللي هو ناقص 63. اتونسيون هنا هاد الاشارات خصهم يكونوا داخل الاقواس وتحسبوا المربع ديالهم باش المربع حيت داله المربع داله زوجيه غادي يحيد لنا هاد الاشارات هادو وغادي يبقاو داخل عدد موجب. هنا عندكم 9 و9 هي 18 والواحد هي 19. دونك الجذر المربع ديال 19 هذه المسافه أ بي. المسافه السارقه غادي تلقاو المسافه أ سي. وباش تلقاو المسافه أ سي عندنا المتجهه سي أ. المسافه أ سي بحال المسافه سي أ. دونك ممكن تحسبوا المسافه أ سي. وشنو هي المسافه أ سي؟ هي الجذر المربع وكنشوفوا الاحداثيات ديال المتجهه أ سي. الوغ شنو هما الاحداثيات ديال المتجهه أ سي؟ هما ناقص 1 ناقص 4 ناقص 2 او بحال أ سي بحال سي أ. دونك فوزالي بروندر لي كاري ديال هادو المربع ديال 1 زائد المربع ديال 4 زائد المربع ديال 2 وكتحسبوا هاد القيمه هادي. دونك عندكم هنا 16 و4 هي 20 والواحد هي 21. الجذر ديال 21 الوغ الجذر ديال 21
ما كاينش شي قيمه مضبوطه دونك يبقى هكا. ثم نفس الشيء بالنسبه للبسي. الوغ البسي غادي نعطيكم الاحداثيات ديال المتجهات. البسي راه ممكن تبداو من هنا ولا راه عندكم يا مكتوبين في داكشي الحل اللي درت قبيله. دونك البسي غادي يكون هو الافصول والاستثناء هي جوج واستثناء زائد الاوتو والاستثناء هي المربع ديال ناقص 5. ما تنساوش الاقواس والاشارات باش ما تغلطوش في القانون ديال الاشارات. ثم ناقص 1 واستثناء. ممكن تسواش عندكم 25 و 4 هي 29 29 واحد هي 30 دونك يعطينا جذر مربع 30. التمرين الثاني عطاكم 3 ديال النقاط كل وحده معرفه بالاحداثيات ديالها. ثم السؤال اللي يطرح لكم هنا بين ان المثلث ا ب سي قائم الزاويه ومتساوي الساقين. كيسول لكم هنا على مثلث غتبينوا بانه مثلث قائم الزاويه ومتساوي الساقين. باش نبينوا بان مثلث متساوي الساقين ممكن نحسبوا المسافات ونبينوا بان المثلث عنده جوج ديال الاضلاع متقايسه ثم الزاويه قائمه. ممكن نبرهنوا عليها بجدار السلالم. لكن كاين واحد المبرهنه اخرى خاصه ب فيثاغورس كندرجي سهله. بغيت تطبيق مبرهنات فيثاغورس غادي نحاول نشوفوا واش الوتر والاستثنان كيساوي هذه والاستثنان زائد هذه والاستثنان وغادي يكون المثلث او المثلث قائم الزاويه. هذا الغرض غادي نحاول نحسبوا الطول ديال كل ضلع. غادي نحسبوا الضلع ابي المسافه ابي وغادي نحسبوا المسافه اسي وغادي نحسبوا المسافه بسي. قبل ما نحسبوا هذه المسافات هذه المرتبات مرتبطين بالاحداثيات ديال المتجهه. بالنسبه لهذه خصنا احداثيات المتجهه بي احداثيات المتجهه سي والاحداثيات ديال المتجهه بي سي. الا حسبتوا الاحداثيات ديال المتجهه اسي غتمشيو للاحداثيات هنا وتحسبوهم هي جذر مربع 2 ناقص 1 ثم ناقص جذر مربع 2 ناقص 1 ثم 0 ناقص جذر 2 هي ناقص جذر 2. هذه الاحداثيات ديال المتجهه اصل. الاحداثيات ديال المتجهه ابي هذه الاحداثيات ديال المتجهه ابي وهنا احداثيات المتجهه اصل. احداثيات المتجهه اصل هما افصول ديال سي ناقص افصول ديال ا هي ناقص 2 ثم ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2 كذلك ثم ناقص جذر 2 ناقص جذر 2 هي ناقص 2 جذر 2. اشنو بقى لنا؟ بقى لنا الاحداثيات ديال المتجهه بس. الاحداثيات ديال المتجهه بسي بنفس الطريقه ممكن بسي او كتكون بي سي وتاخذ الاحداثيات ديال سي ونقسم لهم الاحداثيات ديال بي. ناقص 1 ناقص جذر 2 الافصول ناقص 1 زائد جذر 2 في الاوتو ثم بالنسبه للانسو هي ناقص جذر 2 ناقص 0 هي ناقص جذر 2. وغادي نحسبوا هذه المسافات هذو. اذا المسافه ا شنو هي؟ هي الجذر مربع ديال جذر مربع 2 ناقص 1 أس 2 زائد ناقص جذر 2 ناقص 1 كل أس 2 زائد مربع ديال ناقص جذر مربع 2. On va essayer de développer هادشي نحاول نشرو هذا الامور هادي ونحسبوا هذا العدد. دونك ابي هذه راه متطابقه هنا ا ناقص بي كل س 2 هذا لكم المربع ديال جذر 2 اللي هو 2 ناقص 2 جذر 2 زائد 1. وبالنسبه لهذه بالنسبه للعدد عندكم واحد القانون بحال المربع ديال اكس بحال المربع ديال
ناقص اكس. دونك المربع ديال هذا الناقص ممكن تحيدو هاد الاشارات هادو ديرو جذر مربع جوج زائد واحد وتعطيكم المطابقه العامه اللي هي جوج زائد جوج جذر جوج زائد واحد زائد جوج. الوغ الحساب كنظن كاين بعض الاختزالات ناقص جذر جوج ناقص جوج جذر جوج مع زائد جوج جذر جوج وكاين عندكم هنا جوج زائد جوج هي 4 6 7 8 غتعطيكم الجذر المربع ديال 8. وشنو هو الجذر المربع 8؟ هي جوج جذر المربع جوج. دابا غادي نحسبوا المتجه او المسافه السي. بنفس القانون المسافه السي هي الجذر ديال الافصول ديال المتجهه أس 2 المربع ديال ناقص جوج و 4 زائد المربع ديال ناقص جذر جوج زائد المربع ديال ناقص جوج جذر مربع جوج. المربع ديال ناقص جوج هي 4 و 4 كنظن هي 8 زائد المربع ديال هادي اللي غتعطيكم 4 جوج هي 8 و8 زائد 8 هي 16. دونك تعطيكم الجذر المربع ديال 16 اللي هو 4. وغادي نحسبوا دابا الاحداثيات ديال المتجهه عفوا ولا المسافه اللي بقات لنا اللي هي المسافه بي سي. الوغ ممكن نحسب لنا المسافه بي سي فهي الجذر المربع وفصول المتجهه أس 2 يعني ناقص واحد ناقص جذر مربع جوج الكل أس 2 زائد ناقص واحد زائد جذر مربع جوج أس 2 زائد المربع ديال ناقص جذر مربع جوج. هذه متطابقة هامة ممكن بحال ناقص أ ناقص ب أس 2 بحال أ زائد ب كل أس 2. دونك vous essayez de faire les calculs vous-même c'est facile. واحد زائد جوج جذر مربع جوج زائد جوج ونعاود ثاني واحد ناقص جوج جذر مربع جوج زائد جوج زائد المربع ديال ناقص جذر جوج هي جوج. الوغ الحساب اللي عندكم هنايا غادي تلقاو ناقص جوج جذر جوج مع زائد جوج جذر جوج مشات ثم غادي تحسبوا جوج زائد جوج هي 4 4 5 وجوج 7 7 واحد هي 8 هي جذر مربع 8. وشكون هي جذر مربع 8؟ هي جوج جذر مربع جوج. دابا حنا حسبنا المسافات هادو غير باش نطبقوا مبرهنات فيثاغورس. باش يكون المثلث بعدا قائم الزاويه خاص الوتر أس 2 يساوي المربع ديال مجموع المربعين ديال الضلعين المتبقيين. غادي عندكم هنايا شكون اطول ضلع هنا اللي غادي يكون هو الوتر. عندكم هنا الضلع ا بي الطول ديالو هي جوج جذر جوج الطول ديال الضلع ا سي هي 4 ثم الطول ديال بي سي هي جوج جذر جوج. اذا كيبان بين الضلع هو اطول ضلع اذا غادي يكون ا بي او عفوا ا سي هو الوتر. غادي نشوفوا ا سي أس 2 شحال كيساوي ا سي أس 2 كنظن هي 4 أس 2 وشكون هي 4 أس 2 هي 16 و 16 شكون هي كنظن هي المربع ديال جذر 8 زائد المربع ديال جذر 8 بمعنى كيساوي لنا ا سي أس 2 ا بي أس 2 زائد اس او بي سي أس 2. دونك الطول ديال الوتر المربع ديال الضلع هذا كيساوي مجموع المربعين ديال هذا الضلع مع هذا. دونك هذا المثلث غادي يكون قائم الزاويه في الراس المقابل للسي. دونك غتكون عندكم هنا ا وغتكون هنا سي. الطول ديال الضلع هذا هو 4 الطول ديال الضلع هو جوج جذر جوج والطول ديال الضلع هذا هي جوج جذر جوج وهنا غادي يكون خاص بي سي. دونك حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية شنو غادي نقولوا؟ المثلث ا بي سي قائم الزاوية في النقطة اللي هي بي. وعلاش متساوي الساقين؟ راه عندكم هنا المسافة ا بي
جوج جذر جوج، والمسافة بي سي هي جوج جذر جوج، والمسافة أ بي مع بي سي تساوي جوج جذر جوج. إذا أ بي سي متساوي الساقين. وقائم الزاوية بطبيعة الحال زيد. غادي نكونو بهاد الجملة الأخيرة كملنا التمرين الثاني. ألوغ التمرين الثالث طالب لكم هنايا حدد العدد الحقيقي إكس. راه العدد الحقيقي إكس غادي تلقاو في الإحداثيات ديال المنتجات. مثلا هنا في هاد المنتجات إي و في، إي الإحداثيات ديالهم معروفين، لكن بالنسبة لفي هناك أفصل هو إكس. راه السؤال اللي يطرح هو نحددو القيمة ديال إكس، ولكن شنو هو الشرط؟ خاص المتجهة إي تكون متعامدة مع في. راه المتجهة إي باش تكون متعامدة مع في هذا الشرط اللي غادي بواسطته غادي نحددو القيمة ديال العدد إكس. أو إكس عندكم في كل مرة كتلقاو إكس. شي مرات تقدروا تلقاو إكس هنا وإكس هنا وتحصلوا على معادلة من الدرجة الثانية، والمعادلات من الدرجة الثانية كتحلوهم ثلاثة. مميز. 3 زائد 11 في 4 تساوي 0. والقيمة ديال إكس كنحطوها هنا في معادلة من الدرجة الأولى، سهلة باش نلقاو القيمة ديال إكس. إكس في واحد هي إكس زائد 15 زائد 44 تساوي 0. دونك إكس كتساوي ناقص 49 إلا دوزتو الأعداد 59 إلا دوزتو الأعداد للجهة الأخرى، أو ناقص 59. إذا وبالتالي عندنا التكافؤ. دونك باش تكون إي عمودية على في خاص إكس ما يختلفش على القيمة هذه اللي هي ناقص 59. إذا إلا كان إكس ناقص 59 هذه المتجهة أو هذه المتجهة تكون عمودية على هذه، يعني بلاصة إكس هذا خاص يكون العدد ناقص 59 باش تكون هذه المتجهة عمودية على في. ألوغ بالنسبة للحالات الأخرى اللي كنضرب في الحالة غادي ندير غير وحدة والأخرى سي لا ميم شوز. دونك غادي ناخذ الحالة باء. ألوغ باش تكون إي عمودية على في خاص الجداء السلمي تاع إي سلمي في عندنا 0، ونحسبوا الجداء السلمي. ألوغ شنو هو الجداء السلمي؟ هنا غادي يكون جوج في ناقص 3 زائد 5 في 7 زائد إكس في 8 هي 8 إكس تساوي 0. أو إلا حسبتها باش نعطيكم هنا ناقص 6 زائد 35 زائد 8 إكس كتساوي 0 تكافئ. أو شنو هي 35 ناقص 6 كنعطيكم 29. إذا ناقص 29 على 8 ناقص 29 على 8. إذا باش تكون هذه المتجهة متعامدة مع هذه خاص الأنسوب إكس نتاع الإي يساوي لنا ناقص 29 على 8. ألوغ فيت لا ميم شوز بالنسبة لهاد الجيمة دايرة ساهلة سي لا ميم شوز. دابا التمرين الخامس والتمرين الرابع غادي نخليهم حتى الحصة أخرى وغادي نمشيو لأمور أخرى. التطبيقات ديال الجداء السلمي في الفضاء مهمة بزاف. الآن غادي نحاولوا ما يمكن باش نشوفوا بعض الأجزاء الاعتيادية اللي في المستوى ولا في الفضاء. أنا بالنسبة للأجزاء الاعتيادية اللي غادي ندرسوا في الفضاء، أجزاء في الفضاء غادي نشوفوا أو كاين ما يسمى بالمستقيمات اللي غادي نشوفوا كذلك أجزاء أخرى اللي هي المستوى في الفضاء، المستويات الفضاء. ثم غادي نشوفوا في الأخير غادي نشوفوا ما يسمى الفلتر. هاد المواضيع هذه طويله شويه وما غاديش نكفيهم الحصه. اذا غادي نحاولوا الان غنتكلفوا بعدا غير بالجزء اللي هو المستوى في الفضاء. وهذا المستوى في الفضاء في الصيغه التحليليه غادي نحاولوا نحددوا تحليليا ما يسمى بالمعادلات الديكارتيه ديال المستويات. الوغ المعادلات الديكارتيه راه هادشي شفناه في الحصه الماضيه، غادي نحاول ما يمكن باش نذكر باش تحاولوا تفهموا اكثر. أي مستوى في الفضاء كتعرفوا بأن المستوى في الفضاء
باش كيتحدد اما تكون عندكم نقطه وجوج المتجهات موجهه، اما المستوى يحدد بنقطه ومتجهه منضميه. دونك المستوى عندنا اما غتحددوه بنقطه وجوج المتجهات يكونوا غير مستقيمتين، اما المستوى يتحدد بنقطه ومتجهه منضميه. او بالنسبه لهذه الحاله هذه كنظن شفتوها في السنه الماضيه فاش يكون المستوى محدد بنقطه ومتجهتين موجهتين له، شفتوا المعادله الديكارتيه. الان غادي نحاول بداكشي اللي شفنا فاش يكون المستوى معرف بنقطه ومتجهه منضميه. او فاش كيكون عندكم واحد المستوى كيمر من واحد النقطه ثم كنعرفوا واحد المتجهه منضميه له. الوغ شنو هي ان متجهه منضميه؟ يعني ان ما خصهاش تكون كتساوي المتجهه المنعدمه، ثم المستقيم اللي كيوجه او اللي كتوجه المتجهه هذه خصو يكون عمودي على المستوى. بمعنى اخر اذا طولتي بحال هكا خصك توقع هذا المستقيم هذا غادي يكون عمودي. او كيفاش نحددوا معادله ديكارتيه الا كنا كنعرفوا النقطه والمتجهه المنضميه. او في الحصه الماضيه كنا شفنا بان المستوى بصفه عامه عنده معادله، وشفتوها كذلك في السنه الماضيه. المعادله باش كنعرفوا المستوى في الفضاء هي المعادله كتكون على شكل ا اكس زائد بي واي زائد سي زد زائد دي تساوي صفر. بمعنى اي مستوى في الفضاء كتكون عنده معادله ديكارتيه هي هذه. ثم الى مشيتوا للنقط اللي كيحققوا هذه المعادله كتلقاهم كينتميو الى المستوى، وبالتالي باش نحددوا معادله ديكارتيه ديال المستوى بي يكفي نحددوا هاد القيم هادو ا ونحددوا بي ونحددوا سي ونحددوا دي. هادشي شفناه في الحصه الماضيه. الوغ ا و بي و سي شكون اللي كيعطيو لي؟ الاحداثيات ديال المتجهه المنضميه. بمعنى اخر اذا كانت المتجهه المنضميه عندها الاحداثيات 3 2 ناقص 1 فالمعادله ديال بي كتولي اذا كانت هذه المعلومه اذا كانت ان منضميه على بي المعادله ديال بي كتعطيو بلاص ا كتاخذوا هي 3 وبلاص بي كتاخذوا هي 2 وبلاص سي كتاخذوا ناقص 1 زائد دي كتساوي صفر. وكتلاحظوا المتجهه المنضميه عندها دور كبير بزاف، كتعطينا القيمه ديال 3 ديال الاعداد ا و بي و سي اللي هما المعاملات ديال اكس وديال نيكغ وديال اشنو كيبقى لكم؟ كيبقى لكم دي. الوغ دي حيت هذا الدور ديالو سهله كتجي النقطه ا كتحط لكم القيمه ديال دي، وبالتالي غادي تكونوا كملتوا ما يسمى بالمعادله ديكارتيه ديال المستوى. دونك الا كانت عندنا واحد المستوى المعادله ديالو بحال هكا معادله ديال المستوى بحال هكا اللي كنعرفوها دائما الصيغه ديالها هي هذه. الوغ شنو يمكن نجبدوا من هذه المعادله؟ ممكن نجبدوا ا و بي و سي هذه الاحداثيات ا بي سي. المعامل ديال اكس هو الاول، المعامل ديال يكغيك هو الثاني، والمعامل ديال زد هو الثالث. او هذه الاحداثيات هما ديال واحد المتجهه، هذه المتجهه كتسمى المتجهه المنضميه على. ثم الا بغيتو تلقاو مثلا شي نقطه كتنتمي للمستوى تعطيو الاكس قيمه من عندكم وتعطيو مثلا الايكغيك قيمه من عندكم وتقلبوا على زد، يعني جوج القيم تعطيهم الاكس يكغيك، تعطي الاكس يكغيك ثم تقلب على زد، ولا تعطي قيمه لايكغيك الارتوب وتعطي قيمه للانسوب وتلقى مفصول، وبالتالي النقط ديال المستوى ساهله باش يتلقاو. دونك من المعادله نقدروا نجبدوا احداثيات ديال المتجهه المنضميه، كما كذلك ممكن نجبدوا احداثيات نقط بي، نقط من بي. راه باش ما نمشيش بحال عام نتكلم فقط نعطي شي نموذج. فمثلا الا عطاتكم بي اكس ناقص 2 يكغيك زائد زد ناقص 3 تساوي صفر، بمجرد ما نشوف هذه المعادله هذه وغادي يقول لنا شنو هي بي. هذه المعادلات هذو فهما معادلات ديكارتيه ديال المستوى.
إذا حيت هذه المعادلة ذكرتيها للمستوى، إذا هذا في غادي يكون مستوى. دونك هذا المستوى اللي قال لكم مثلا شنو هي المتجهة المنظمية؟ أو المتجهة المنظمية نقدروا نجبدوها من هنا، يعني غنجبدوا الإحداثيات. باش كنقول شنو هي المتجهة المنظمية، يعني الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية. أو الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية عندكم الأفصول إكس شكون هو المعامل ديالو هو واحد. الأفصول الأورتو إكراك شكون هو المعامل ناقص جوج، والأورتو زد شكون هو المعامل ديالو هنا هي واحد، وبالتالي كنحصل على المتجهة المنظمية. المتجهات المنظمية كتاب أي مستوى عنده بزاف ديال المتجهات المنظمية. أو إلا قال لكم مثلا عطوني شي متجهة منظمية وحدة أخرى من غير هذه، ممكن تضربوها الإحداثيات في عدد اللي بغيتو غير ما يكونش زيرو. أو مثلا إلا خديت هذه المتجهات في وغادي نضرب مثلا هذه المتجهات نضربها في اثنان، غادي نحصل على إحداثيات وحدين أخرين. إذا شكون هي جوج في واحد هي جوج، جوج في ناقص جوج هي ناقص 4، وجوج في واحد هي جوج. وكنحصل على هذه المتجهات في، وشكون هي هذه المتجهات في؟ هي جوج المرات المتجهات. وإذا كانت عين منظمية، أي متجهة مستقيمية مع عين غتكون منظمية غير ما تكونش غير منعدمة. دونك إذا كانت هتكون معادلة ديكارتية سهل باش نجبدو ما يسمى بالمتجهة المنظمية. لكن المستوى معروف شنو هو مجموعة النقاط. يقدر يقول لك مثلا حدد نقطة من المستوى، أو باش تحديد نقاط من المستوى تحديد بعض نقاط من المستوى. أو السنة الماضية كنتو شفتو كيفاش ديروا تحددوا نقاط من المستوى. اشنو كديروا عندكم هنا ثلاثة المجاهيل، غتعطيو جوج من عندكم نتوما وتقلبوا على الثالث. بمعنى إلا خديتو إكس كتساوي مثلا زيرو، ثم يكراك مثلا راه القيم من عندك انت، من الاحسن تاخذ قيم بسيطه الحساب. ناخذ مثلا يكراك هو واحد ونقلب على زد، راه غادي نعوض اكس بزيرو، غادي نعوض يكراك بواحد، وزاد خلاص غادي نقلب عليه، غادي نخلي زاد ما نعطيش قيمه انا من هذه، غنقلب على زاد ناقص 3 كتساوي زيرو. اذا زاد الى حسبتو مزيان هادشي ناقص جوج ناقص 3 كنظن هي ناقص 5، وإلا مشات ناقص 5 الجهة الأخرى غتولي 5، ضرب الأنثى هو 5. إذا شكون هي النقطة اللي حصلنا عليها؟ غتكون هي النقطة اللي بغيت نسميها النقطة N مثلا. راه شنو هو الإحداثية ديالها؟ الأفصول راه عطيتو قيمة من هذه اللي هي صفر، الأورتو عطينا القيمة اللي من عندنا إكراك، ثم الأنثى هي 5، وبالتالي كنحصل على نقطة من نقاط المستوى. قال لكم تلقاو لنا شي نقطة واحدة أخرى، نقدروا نعطيو مثلا نقطة نسميها مثلا عامة، ونعطي الأفصول إكس زيرو، ونعطي الأورتو إكراك حتى هو زيرو. دونك إلا عطيت صفر هنا وصفر غادي نقلب على زد، غتكون زد تساوي 3. دونك هذه نقطة واحدة أخرى من المستوى. ماشي دائما اكس نعطيهم قيمه وإكراك، ممكن تعطيو الإكراك وزاد تعطيهم قيم وتلقاو اكس على حسب الاختيارات اللي بغيتو نتوما. دونك ممكن تعطيو الاكس إكراك ثم تلقاو زد، ممكن تعطيو الإكراك وزاد وتلقاو اكس، ممكن تعطيو الاكس وزاد وتلقاو إكراك إلى آخره. إذا النقاط المستوى كثيرة بزاف، وإلا قال لكم حدد بعض النقاط سهل باش تلقاوها. دابا كاين واحد السؤال آخر تقدر تطرح، اشنو هو؟ كيعطيكم واحد النقطة وكيقول لك واش كتنتمي للمستوى ولا لا. مثلا ناخذ نقطة أ دار الإحداثيات وناخذ 3 ناقص 2 مثلا و7، ويقول لك هل أ تنتمي إلى المستوى؟ أو كان عطينا المستوى كيتكلم مع النقاط، شنو كيقول لهم؟ باش تكوني نتوما النقطة ديالك باش تكون كتنتمي ليا خاص الإحداثيات ديالك يحققوا هذه المعادلة. وبالتالي شنو كناخذوا؟ باش تكون هذه النقطة كتنتمي خاص يكون عليها هذا الشرط. هذا شنو هو الشرط؟ هي الشرط اللي مفروض على جميع النقط ديال المستوى. وبالتالي باش تكون هذه النقطه ا غتعوضوا تما الاحداثيات ديال ا، كل حاجه تعوضوا بقيمتها. الافصول اكس غتعوضوه ب3، والاورتو إكراك غتعوضوه ناقص، والانثى غتعوضوه ب7 وديروا ناقص 3 وما ديروش كتساوي 0. أو كتحسبوها بالتعبيرات، إلا كان خارج النهائي صفر النقطة غتكون ديال المستوى، ما كانش صفر النقطة ما غاديش تكون ديال المستوى، لأن هذا الشرط هذا كيفرق الشرط مفروض على جميع النقط اللي كتنتمي للمستوى خاصة التعبير كله يساوي لنا 0. وكتحسبوا هذا بلا ما ديروا كتساوي 0 لأن المستوى ما عارفينش، لأن السؤال هل
فيه مشكل. وإلا حسبتو هادشي الوغ 3 ناقص هي زائد 4 زائد 7 ناقص 3 أو كاين بعض الاختزالات هنا اللي غدار وغتعطيكم 7 هي 11 و11 ماشي هو زيرو. إذا الإحداثية ديال أ ما عطاوناش زيرو وبالتالي الإحداثية ديال أ لا تحقق معادلة ب. إذا النقطة أ ماشي من النقط اللي كتنتمي الى المستوى كتكتبوا ا كتنتمي الى ب. في حين كون حسبنا مثلا لقينا صفر غتكون النقط كتنتمي الى المستوى. هذا بعض المراجعات خفيفه حول السنه الماضيه. دابا السؤال يطرح الى قال لكم دابا عطاكم معادله شنو ممكن نجبدوا. دابا السؤال الى قال لكم حدد المعادله ديكارتيه. الا بغينا نحددوا هذه المعادله شي مستوى خاصو دابا تحديد معادلة ديكارتية لمستوى ب. هاد السنة هادي سهلوا عليكم ماشي بحال السنة الماضية كيفاش تحدد معادلة ديكارتية باستعمال المحددات. هاد العام سهلوا شي شوية باش تحدد ما يسمى بمعادلة ديكارتية للمستوى. المعادلة الديكارتية للمستوى بصفة عامة كتكون هي ا اكس زائد ب زائد سي زد زائد د يساوي زد. دونك المطلوب هي تحدد المعادله بحال هكا. شنو هي المعلومات اللي خصها يعطيك؟ خاص يعطيك نقطه من المستوى، نقطه ا من المستوى وخص يعطيك متجهه منضميه. ما هو الجديد ديال السنه هذه؟ عوض ما نمشي لنقطه وجوج المتجهات كناخذ نقطه ومتجهه وغير تكون منضميه. متجهه سميها ان. دونك الى باش تحدد معادله ديكارتيه غادي نحاول نعطي مثال. لما مثلا الى قال لك حدد معادله ديكارتيه للمستوى ب، وهنا خصو يعطيني المعلومات. يعطيني النقطه، اذا المار من نقطه ا وغادي نكتب احداثيات عموديه واحد مثلا ناقص جوج صفر، ثم خصو يعطوني متجهه منضميه. ان وغادي ناخذ المتجهه المنضميه ناقص واحد صفر مثلا جوج ولا ناقص جوج منضميه لها. جوج المعلومات عطاوهم لي النقطه باش كيدوز المستوى ثم المتجهه المنضميه. كيفاش نحدد معادله ديكارتيه؟ يعني خصني نلقى ا ونلقى ب ونلقى سي ونلقى كذلك دي. 4 ديال الاعداد اللي خصنا نلقى اللي هما ا بي سي دي. 3 ديال الاعداد كتكلف بهم هذه المتجهه شكون هما هاد الولاء. ثم بالنسبه للنقطه الاخيره كتكلف لي النقطه ا. الا بغيتو تحددوا معادله ديكارتيه شنو كتكتبوا؟ الا كان عندكم هاد المعلومات هادو حتى في الحل ديالكم اثناء الاجابه على التمارين ما تطولوش بزاف لان الوقت العمليه الوقت مهم بزاف في الامتحانات. شنو غادي تكتب؟ معادله ب بصفه عامه، معادله ب بصفه عامه وكتكتب ب وكتكتب المعادله ديالو هي ا اكس زائد بي كريك زائد سي زد زائد دي. معادله ب بطبيعه الحال في الفضاء. من بعد كتدخل المتجهه المنضميه كتقول المتجهه ان ذات الاحداثيات اللي غتكتب بما حنا المتجهه الاحداثيات ناقص 1 0 2 منضميه على ب. اذا معادله ب ما بقاتش هكا، معادله ب اصبحت ولا تصبح وتكتبوا ب في النقط. شنو عطاتنا المتجهه ان؟ كتعطينا هي ا وكتعطينا ب وكتعطينا سي، حيث الافصل هو اكس اذا ا هو الافصل ناقص 1. ب لازم مع يدرك اللي هو المكتوب دونك صفر هو ب زائد جوج زائد دي تساوي زيرو. وحسبوا هادشي باش تبسطوا التعبير. ناقص اكس كان هنا صفر فيه يكراي مشى اذا المعادله ما بقاش فيها يكراي مشى زائد جوج زائد دي كتساوي زيرو. اشنو بقى لكم في هذه المعادله؟ حددتوا ا و بي و سي بالفضل ديال المتجهه المنضميه. دابا الفضل ديال المعلومه الاخرى اللي هي النقطه باش نعطيكم النقطه او العدد دي. اش غتكتبوا؟ غتكتبوا بان النقطه ا
أ ذات الإحداثيات شحال تما واحد ناقص جوج صفر كتنتمي إلى المستوى ب. إذا هذا يكافئ أن الإحداثيات ديال أ كتحقق المعادلة ديال المستوى، بمعنى غادي نعوض هنا في المعادلة ديال المستوى ب ناقص واحد زائد جوج في زائد شكون هو زائد هو ناقص جوج باردون هو صفر زائد دي كتساوي زيرو. إذا سهل باش نلقى دي هنايا جوج صفر هي صفر دونك ناقص واحد غنمشي الجهة الأخرى تولي دي كتساوي. وإلا كنت حددت دي وحددت ديجا أ و بي و سي و دي ديال المعادلة ديال بي سهلة، وبالتالي شنو هي المعادلة ديال بي؟ غتكون هي هذا التعبير هذا وكتعوض دي بالقيمة اللي لقيتها هي ناقص إكس زائد جوج زائد القيمة ديال دي اللي هي واحد تساوي صفر. وغتكون حددتو المعادلة الديكارتية ديال المستوى اللي كيدوز من هذه النقطة أ والذي أن متجهة منظمية له. نمشي لما يسمى بالمستقيم في الفضاء. ونتكلم شي على المستوى الفضاء. المستقيم في المستوى او في الفضاء لابد ما تحددوا ما يسمى هو المشكل اللي عندنا ما عندوش معادله ديكارتيه. هذا المستقيم في الفضاء ماشي بحال في المستوى، كنا شفنا في المستوى بان كل مستقيم عنده معادله ديكارتيه، لكن في الفضاء ما نقدروش نحددوا معادله ديكارتيه لان ما نقدروش نلقاو احداثيات او العلاقه ما بين. إلا خدينا شي نقطه من المستقيم مثلا سميه ما نقدروش نلقاو شي علاقه ما بين اكس يكراك وزد، داكشي باش ما عندناش معادله ديكارتيه كنفقدوا هذه الخاصيه في الفضاء. ولكن عنده جوج ديال المعادلات الديكارتيه، من الافضل ما تمشيوش لهذه المنطقه. حاولوا ما امكن فاش يكون عندكم مستقيم في الفضاء ما تمشيوش بعيد وحددوا فقط ما يسمى بالتمثيل البارامتري ديالو. تمثيل بارامتري اللي شفتو في السنه الماضيه، تمثيل بارامتري للمستقيم دي. وباش نحدد التمثيل البارامتري فهو عباره عن نظمه حركه، نظمه ديال ثلاثه المعادلات اكس بدلاله البارامتر، يكراك بدلاله البارامتر، وزد بدلاله البارامتر. شنو كنديروا هنا؟ اذا المستقيم خصهم يعرفوه ليا. اشنو اللي يعرفوه ليا؟ خصنا نعرفوا النقطه ديالو ومتجهه موجهه. اذا كان عندكم مستقيم دي يمر من نقطه ا احداثيات مثلا واحد جوج ناقص ثلاثه، وبالاضافه ليمر نقطه خصو متجهه موجهه، وهذه المتجهه الموجهه سميها هي باقي الاحداثيات مثلا 5 صفر ناقص مثلا جوج ولا ناقص 4. السؤال يطرح إذا كان تحدد معادلة ديكارتية المستقيم ما عندوش معادلة ديكارتية، ممكن نحددوا جوج المعادلات الديكارتية ولكن داكشي غادي يكون متعب بزاف. شفتو السنة الماضية اللي مهمة العامية المستقيم اللي بغيتو تتكلموا عليه في الفضاء من الأحسن ومن الأفضل تحددوا فقط ما يسمى بالتمثيل البارامتري. كيفاش كنحددوا التمثيل البارامتري؟ كنكتبوا نظمة ديال ثلاثة المعادلات وكناخذ إحداثيات ديال النقطة أ كنحطوهم هنا في الترتيب، الأفصول مع الأفاصيل، ثم الأرتوب مع الأراتيب، ثم الأنسوب اللي هو ناقص 3 مع الأناسيب. ومن بعد كتاخذ عاوتاني النقطة أ ساليتو منها ها الإحداثيات ديالها هما هادو إحداثيات النقطة اللي حنا عارفين بأنها كيدوز منها المستقيم. ثم كنزيدو حاجة أخرى الإحداثيات ديال المتجهة الموجهة. الإحداثيات ديال المتجهة الموجهة شنو هما؟ كاين 5 كاين 0 وكاين ناقص 4. هذه المتجهة الموجهة ما كنخليوهاش هكا كنضربوها في البارامتر تي. هذا البارامتر تقدروا تسميوه تي، تقدروا تسميوه في، تقدروا تسميوه يو اللي بغيتو حرف من الحروف الفرنسية، وغادي ديروا تي ينتمي إلى شنو كتعني هذا التمثيل البارامتري ديال المستقيم دابا؟ المستقيم كنعرفوا بأنه هو مجموعة النقاط. إلا بغيتو تنقاو النقاط ديال هذا المستقيم هذا راه ساهل، يكفي تعطيو تي نفس القيمة. عطيتو مثلا تي زيرو هنا زيرو هنا زيرو نفس القيمة، غادي تحصلوا على النقطة ذات الإحداثيات واحد
جوج 3 اللي هي ناقص 3 اللي هي النقطة. بغيتو تحسبوا على شي نقطة واحدة أخرى، عطيو حتى شي قيمة من غير زيرو، أو تعطيو مثلا جوج وغتحسبوا هنا 5 في جوج 10، 10 و1 هي 11، دونك غادي يكون الأوفسون ديال النقطة هي 11. إلا عطينا تي جوج، عطينا تي جوج هنايا دونك مشات، غتبقى لنا يكراك هي جوج، وعطينا تي جوج غتعطيكم ناقص 3 ناقص 8 هي ناقص 11، دونك زاد هي ناقص 11، وغادي تكون هاد النقطة هادي داك الإحداث ديالها نسميها ب 11 جوج وناقص 11، وهي نقطة أخرى من المستقيم دي. وإلا بغيتو تحصلوا على وحدة أخرى عطيو لي قيمة واحدة أخرى، إذا وبالتالي ممكن تحددوا بزاف ديال النقط. هنا كيتطرح السؤال، واش هاد التمثيل البارامتري وحيد؟ بمعنى واش التمثيل البارامتري اللي لقاه التلميذ هو اللي غيلقى واحد آخر؟ لا. علاش؟ لأن ممكن مثلا هاد النقطة A اللي اختاريتي أنت يبدلها الصديق ديالك بشي نقطة أخرى كتنتمي، وغتحصل على واحد التمثيل بارامتري مخالف. أو هنا كتحصل على التمثيل البارامتري ليس وحيدا، كل واحد كيحدد التمثيل البارامتري. غير حاولوا ما أمكن باش التمثيل البارامتري باش تبغي تحددوه تلقاو نقطة كتنتمي للمستقيم، ما تكونش على برا المستقيم وتكون متجهة موجهة. هذا فيما يخص المستقيم. ننتقل للمستوى في الفضاء. المستوى في الفضاء كنعرفوا بأن المستوى ب كتكون عنده معادلة بحال هكا أ إكس زائد ب إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوي زيرو، مع أن أ و بي و سي و دي أعداد كتكون معروفة، كل مستوى عنده أعداد خاصة به. ممكن عاوتاني هذه المعادلة تضربوها في جوج وغتحصلوا على نفس المعادلة. دونك إلا ضربتوها الأطراف في جوج كتحصلوا على معادلة ديكارتية المستوى، وبالتالي معادلة ديكارت المستوى كثار هما بزاف. ممكن تضربوا هاد الأعداد في جوج تضربوا هاد في جوج تضربوا هذا في جوج وتحصلوا على معادلة واحدة أخرى ديال نفس المستوى. دابا إلا جا شي مستوى آخر كي حتى هو غتكون عنده معادلة بحال هكا أ إكس ولا عدد إكس زائد عدد آخر سميه ب بريم في زد زائد سي بريم في زد زائد دي بريم. والسؤال يطرح واش المستويين متوازيين؟ هذا السؤال يطرحه، هل بي يوازي كيو؟ هذا السؤال يطرح. أو باش تشوف أنت واش متوازيين اش كدير؟ كتقسم هذه المعاملات بالأفاصيل، المعامل ديال إكس أ ولا أ بريم على أ بحال كي أ على غير حافظ على الترتيب، إذا دير أ بريم على أ وتحسب بي بريم على بي هذا على هذا، وتحسب سي بريم على سي. إلا لقيتي هذه النتائج بحال متساويين فهاد المستويين راهم متوازيين، يعني غيكونوا إما هكا إما ملاصقين منطبقين. شكون اللي كيحدد كيف دايرين؟ على حساب دي، هاد دي على دي بريم، أو إلا حسبتي دي على دي بريم أو دي بريم على دي من نفس الترتيب اللي خديتيه لاص، دي بريم على دي إلا لقيتي كيساوي هادو راه هاد المستويين بحال كي منطبقين. إلا لقيتي هاد الكسر هذا كيخالف هاد الشيء كامل فهاد المستويين غيكونوا منفصلين، يعني ما كيتقاطعوش كاع مرة. دونك السؤال اللي نقدر نطرحه عليكم هي هاد المستوى هذا واش كيتوازن؟ نعطيكم مثال. إلا خديت المستوى بي مثلا عنده جوج إكس ناقص 3 إكغيك زائد زد ناقص 1 كتساوي زيرو، ونعطيكم مستوى بي عنده معادلة أخرى غتكون مثلا إكس ناقص إكغيك زائد 1 زائد جوج كتساوي زيرو، ويقولك هاد المستقيمين واش متوازيين ولا متقاطعين. إذا شنو كدير أنت؟ كتحدد المعاملات ديال إكس مع إكس وديال إكغيك مع إكغيك وديال زد مع زد. شكون هو أ بالنسبة لهاد المستوى بي؟ هو جوج. شكون هو بي؟ هو ناقص 3. وشكون هو سي؟ هو المعامل ديال زد اللي هو 1. نمشيو لكيو. هذا المستوى شكون هو أ بريم ديالو هو، أو المعامل ديال إكس ديالو هو 1. المعامل ديال إكغيك ب بريم هو ناقص 1، والمعامل ديال زد ما كاينش حيت ما كاينش زد، يعني سي بريم يساوي زيرو.
او الا قسمنا دابا هادو على هادو، عافاك ما تقسموش هادو على هادو لان القسم على صفر لا تمكن، دونك من الاحسن نقسموا هادو على الاخرين. او الا قسمتي واحد على جوج كنظن 0.5، والا قسمتي هذا العدد على هذا ناقص واحد على ناقص 3 اللي هو 1 على 3 كنظن هذا الكسر ما كيساويش هذا، او حتى هذا الكسر مختلف مع هذا ما كاين لا جديد. اذا هذا المستويين ما يمكنش يكونوا متوازيين، وإلا ما كانوش متوازيين غيكونوا متقاطعين اوتوماتيك، لان المستويين في الفضاء اما متوازيين اما متقاطعين. الوغ السؤال الاخر اللي ممكن يطرحوا عليه التوازي ممكن يقول لكم واش متعامدين التعامد، او هنا التعامد من اختصاص ديال الجدار السلمي، والجدار السلمي خصكم تجبدوا واحد المتجهه من بي وتجبدوا واحد المتجهه من كي. المتجهه اللي غادي نجبدوا من بي هي المنضميه ان تاع بي، نسميها ان تاع بي يعني المتجهه المنضميه ديال بي. راه شكون هي المتجهه المنضميه ديال بي؟ كتمشيو للاحداثيات ديال ان كتحددوهم من هنايا. شنو هو الاحداثيات ديال ان بي؟ كاين ا كاين بي وكاين سي. عاوتاني المتجهه المنضميه على كي كما قلت لكم قبيله. كيفاش كنحددوا الاحداثيات ديال المتجهه انطلاقا من المعادله ديكارتيه؟ كناخذوا الاحداثيات اللي هما المعاملات ديال اكس واي كريك وزد على التوالي. غتكون عندكم ا بي بي و سي بي. فاش كنحدد هاد المتجهتين وكيسولوني مثلا واش بي عمودي على كي، او كنجاوبهم انا باش يكون بي عمودي على كي كنحسب الجداء السلمي ان تاع بي سلمي ان تاع كي خاصو يعطينا صفر. راه بالكم انا في السبوره، تخيل هاد السبوره مستوى، وتخيلوا كذلك هاد الجزء ديال السبوره مستوى. راه باش يكونوا هادو متعامدين غادي يكونوا في واحد الوضعيه بحال هكا. او الا جبتوا المنضميه، الا جبتوا المتجهه المنضميه على هذا المستوى غتكون بحال هكا، والا جبتوا المتجهه المنضميه بحال هكا. دونك هاد المتجهات واحد الوقيته الا طولتهم غتلقاو بالازاحه غتلقاو بانهم متعامدين. دونك باش يكون هذا المستوى عمودي على هذا خاص المتجهات المنضميه ديال هذا وديال هذا يكونوا متعامدين، يعني الجداء السلمي خصو يساوي زيرو. اذا نتوما شنو كديروا؟ كتحسبوا الجداء السلمي كتجبدوا على المتجهات المنضميه وكتحسبوا الجداء السلمي. لقيتوا زيرو غتقولوا بان المستوى عمودي على الاخر. لقيتوا عدد يخالف زيرو، راه الا كان هذا كيخالف هذا يعني هذا المستوى ليس عموديا على هذا. وغادي يكون كذلك ممكن يطرحوا سؤال اخر، اشنو هو؟ حدد التقاطع مستقيم ومستوى. المستقيم قلنا باش نحددوا التقاطع ديالو مع شي مستوى راه سهل. عندكم اول ما ديروا تحددوا التمثيل البارامتري المستقيم، غيكون عندكم اكس كتساوي y كتساوي زد كتساوي شي تعبير بحال هكا. من بعد غادي يعطيكم معادله ديكارتيه ديال المستوى. اذا باش تبينوا او باش تحددوا التقاطع ديال المستقيم المستوى كتاخذ هذا الاكس هذا وحطوه في المعادله ديال اكس بلاس اكس، كتاخذ هذه كراك وتعوضوا مكان كراك وتعوض زد مكان زد وتحسب. ديك الوقيته غتبقى تحسب، غتبقى المعادله ما بقاش فيها المجاهيل اكس كراك زد، فيها فقط تي، يعني غتولي معادله من الدرجه الاولى. غتحسب تي، وإلا لقيتي تي كيساوي مثلا 5 لقيتي غير قيمه واحده غادي تجي تعوض تي ب5 هنايا، وإلا عوضتي تي ب5 غتعطيك نقطه من نقاط التقاطع. إذا ديك الوقيته المستقيم شنو كيدير؟ يخترق المستوى غير في نقطه. لقيتي مثلا بان المعادله ما عندهاش حلول، ما لقيتي بان صفر في تي المعادله يكون فيها مجهول تي، صفر في تي كيساوي 5 ما يمكنش. جمله عدد صفر خصو يعطينا صفر والصفر لا يساوي 5، اذا هذه المعادله مستحيله، وبالتالي المستقيم ما عمرو يقطع المستوى. غادي يكون المستوى دايز هنا والمستقيم دايز فوق منه، يعني غيكونوا متوازيين بغيتي. ثم من بعد يقدر يكون مثلا المعادله عندها بزاف الحلول. اشنو هي بزاف الحلول؟ تلقاو صفر في تي كيساوي صفر، اي قيمه درتي هنا في تي راه كتصلح. اذا هنا شنو غيكون المستقيم؟ في وسط المستوى او المستوى يتضمن المستقيم. اذا على حسب الحلول ديال المعادله اللي خرجت لك اللي فيها الجهد هو تي بتعويض اكس واي كريك وزد في المعادله ديال المستوى. باغي نعطيكم واحد التمارين غتبقى عندكم حتى الحصه اخرى ونناقشوها ان شاء الله. انا نصيفط لكم في